مساء الخير ومساء الصحة والعافية عليكم يا متابعين كرار البصراوي. طبعا انتشر الفيديو مال فضيحة نبأ الجبوري، وهواي ناس انتقدتها وناس غلطت عليها وناس شاركت الفيديوهات بكل القنوات. راح اراويكم فيديو، هذا الفيديو الولد هو اللي يحكي، راح تشوفون شنو السالفة وشنو القصة الحقيقة، سمعوها من الولد وابوه. واتمنى من كل اللي يتابعوني وكل اللي يشوفوني، اذا تشوفون فيديو بفضيحه للبنيه نبأ سوي لها ابلاغ. الله يستر عليكم ويستر على خواتكم. شوية بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. احنا ناس انجنى علينا ونباك تليفون ابننا، هو عنده صور هو وخطيبته، وجا واحد ساوم على 30 ورقة، لو ينشر الصور لو ياخذ 30 ورقة. عم البنية بنتنا وخطيبتنا واحنا متمسكين بيها، وهذا ابننا هم متمسك بيها، وهذا احنا منقوله قدام الله وقدام العالم. انت احكي معه. عمو حق هذا القرار تليفون باك من عندي، والبنية خطيبتي ورايدها انا، هو قام ينشر كيفه وسوى فيديوهات نشرهم كيفه مو فيديوهاتي، وطلع حكي علي، ولا ترفع عندي الدردشة مالتي هم بالتليفون، هم راح انشرهن. ان شاء الله انا قاضي عشاريه. مثل ما شفتوا وضح لكم الولد وابوه. اتمنى من عندكم تسوي like واشتراك بالقناة حتى يصلكم جميع فيديوهاتي. تحياتي لكم كرار البصراوي، الى اللقاء.